السلام عليكم البنات، السلام عليكم الشباب. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش تتعاودوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ايوا مرحبا بكم اليوم معايا في هذا الفيديو. انا غيكونوا معايا ناس كثار ولكن ما نقدرش نصورهم كلهم، غنصور غير اللي غنقدر عليه غنصوروا لكم، راكم عارفين حيت ما نقدرش نمشي لشي بلاصة وما نديكمش معايا، خاص ضروري ضروري تكونوا معايا موجودين في كل شيء وتشوفوا معايا اليوم النهار ديالي كيفاش غيدوز. ايوا هادشي اللي كاين. المهم راكم عارفين راسكم، راكم عزاز وراكم في القلب. ما نقدرش نمشي لشي بلاصة وما نقول صافي انا وليت ماشي عارف فضوحه، بقى عندي ما يتخزن داكشي اللي عندي، راني مشاركة مع كلشي. ايوا هادشي اللي كاين. انا باش جيت شوية بكري باش بحال نوصل في الوقت، عارفين انا راه عندي الوقت ما عنديش زعما ما تنبغيش نتعطل، يعني صافي يقول لي الواحد الساعة كذا كذا خاصني نكون موجودة، ماشي حتى نقول لا تاخرت ولا تعطلت ولا سمحوا لي ولا دي، ما عنديش، يعني عندي الوقت محسوم. يا نخرج طلعت واحد البلاصة وما كتعرفني غندوز، عرفتي تنبقى نهضر معاكم تنسى على نخليكم معايا ما تشوفين. انا غادي نرجع لكم تشوفوا كيف قلت لكم اليوم النهار البسيط ديالي كيفاش غادي يدوز. ايوا قولوا لي حتى نتوما اش ديروا، فين مشيتوا، فين جيتوا. شنو ممنوع ولا ماشي ممنوع، بس غادي نوقف ماشي مشكل، ما غاديش نتعطل، غير غنوقف دقيقة وغنخرج. واحد الويقات قبل ما يخرج يجي الصالون يبدل شوية ال look. وعاد نكملت اللون اليوم، قلت غادا ندير الصفر. تغيير الواحد يغير شوية. ايوا خليكم، انا باقا ما كملتش معكم الفيديو، ما نقدرش نحيد الماسك حيت عارفين البلاصة هذه ما ممنوع. نطيح. شوفوا الورا، شوفوا الورا، استنوا لا اجي، استنوا. شوفوا هاد البلاصة شحال زوينة، وشوفوا الورد. بصراحة المشاوي عندهم واعرة. تيبان الوجه مغبش. يلا شوف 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 ال design، قولي مغربي هذا. شوف كتي خويا تاي، شوفوا شوف. Thank you. اخيرا الشاي المغربي. انت شوف شوف تاي فين هاز، قولي مغربي هذا. الحب أشهى. شنو مخرج. عرفتوا هذا المنظر هذا ما يتصور غير بالليل، حيت بالنهار شغل نقول لكم الحرارة الحرارة الحراره، ما نعاودلكمش عليها. عرفتي البحر ليه، ولكن ما باينش، خاصني ننزل باش نوري لكم البحر. الجلسة زوينة ما نعاودكمش عليها، واعرة، عجباتني. عرفتي شنو نقول لكم، واحد الحرارة ما نعاودلكمش عليها. وقت ما كنت داخل مع المكيفات الدنيا باردة، عرفتي خرجت لبرا عرفتي شنو نقول لكم، الحرارة الحرارة. الا بقيت جالسة واحد شوية انا غادا ندوب. عرفتي انا كلت الايس كريم غير باش شوية زعما، هي الجلسة زوينة ولكن حرارة بزاف. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هذا هو النهار ديالي ديال اليوم. انا دوزتو معكم كامل من اللي خرجت حتى لدابا، هادشي اللي كاين. يلا السلام عليكم، ما تنساونيش البنات، like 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 like. يلا bye bye، تنبغيكم بزاف بزاف بزاف. bye bye.